السلام عليكم، معكم ديكولز. مرحبا بكم في هاد لا فيديو برولوج تاع لو جيد الجيريان تاع بلود بورن. وقبل ما نبدا راني حايب نقول لكم كو صافي بليزير دو بريزونتي لو جيد كومبلي تاع بلود بورن. يدير كو صافي فريمون لونطون ملي كنت حايب ندير لو جيد هذا مي برك جو مونكي ديكسبيريونس باش ندير ان جيد كومبلي هكذايا. بون دوكا ما رانيش نقول لكم لي عندي اسي ديكسبيريونس وليت اكسبير في هاد لو ستيل دو جو اكسيون ار بي جي. مي انا حنوري لكم كالكو زاستوس كالكو تكنيك كيفاش تاكسيديو لي زون، كيفاش تضربوا مع لي بوس، نسيو ريكوبيريو كاع لي زيتام. فوالا لوبجيكتيف تاع هاد لا فيديو سي دو بروند لي روبير، فير كونيسونس مع لو جو، باش هكذا لو جوار يحس روحو الاز، يحس روحو دخل في لو جو ديراكتومون، باش انسويت يحس لا كونفيونس. باسكو لا كونفيونس في هاد لو جو هذايا كي تجي تو لو تاخدو دي ديسيزيون. ماشي هذيك تقول لا ما نجوش منا، بالك نجوز منا، لو كان نجوز منا كاين واحد يقتلني، ولا نجوز منا كاين واحد يقتلني. تو سا هو لو فروي تاع لو جو، سي لا كونفيونس. دونك تكون عندك لا كونفيونس الوغ تقدر تافونسي بيان في لو جو هذايا. au début بالك تجوزو دي موفي دي بونفي مومون كوم يقدروا يكونوا دي بون مومون، اي سي ا سو مومون لا وين تحس روحك اللي راك بديت تافونسي في لو جو اكزاكتومون. C'est vrai que c'est un jeu exigeant, difficile, surtout que كاين بزاف اللي ما يعجبهمش لو ستيل ار بي جي، اكسيون ار بي جي كيما ديمون سولز كيما دارك سولز. مي نقدر نقول لكم كو بلود بورن سي فري كو لو ستيل دو جيم بلاي تاعو سي كيما دارك سول وكيما بلود بورن، مي حاجه واحده اخرى سي اون اوتر هيستوار، سي مام كوتي ليفل ديزاين كوتي جيم بلاي سي حاجه واحده اخرى فريمون. وفي هذا لو ستيل هذا يفو تكونوا فريمون عندكم لا باسيونس، باسكو اذا ما عندكمش لا باسيونس ما تقدرش تلعب لو جو. سي با ان جو اللي راح تكملوا في زوج سوايع ولا ساعتين ولا، سي ان جو اللي راح يدوموندي لكم بوكو دو باسيونس. فوالا ودوكاتيك اون فا تانيك واش حبيت نقول لكم، اني نونسي لو جو اون اورلين باسكو تقدر تلعب اون لين ولا اورلين. علاش نونسيه اون اورلين؟ باسكو لو كان لونسيه اون لين فيو كو سي ان جيد كاين بزاف دي جوار يدخلوا اون لين، تبدا تضارب معاهم سواء يقتلوك سواء تقتلهم، يفوسيو لك كاع لو جيت تاعك. دونك يفو ميو لونسي لو جو اون اور لين باش هكذا نديرو لو جيت تاعنا الاز و نافونسيو بيان في لو جو. و تاني كونكور دو فوا مرحبا بكم في لاشين تاعي. Eh bien, vous êtes au bon endroit. La thérapie du sang a été créée à Yarnam. Il ne vous reste qu'à dévoiler ces mystères. Mais par où un étranger comme vous doit-il commencer? C'est simple, par une petite dose de sang de Yarnam. Avant tout, vous devez rédiger un contrat. فوالا لهنا راهو يدوموندينا باش ريديجيو ان كونطرا. بور ريديجي لو كونطرا هذا سي لا كرياسيون تاع لو بيرسوناج تاعنا. نبداو نكريو في لو بيرسوناج، عندنا لو نون، عندنا نكتبو لو نون تاعنا، نخيرو لو ساكس لاج لوريجين اي لابارونس. نبداو بلو نون. الوغ سي ديكولز، نخيروه نخلوه راجل. جون عندنا جون اج مور ولا اجي، نديروه اجي سي ان بو ستيلي شويه شغل يكون شيخ هكذايا. بون لي زوريجين، لي زوريجين يفو سافوار كو شاك اوريجين عندها لي زاتريبيو تاعها. باش نشوفو لي زاتريبيو شوفو على لا دروات عندنا النيفو ايكو دو سون. بون لو نيفو سي لو نيفو تاع لو بيرسوناج تاعنا. لي زيكو دو سون سي لا موني تاع لو جو، سما الدراهم تاع لو جو. اشاك فوا نقتلو ان انمي يمد لنا دي زيكو دو سون. هاد لي زيكو دو سون هادوما واش نديرو بهم؟ نقدروا نطلعو بهم لو نيفو تاعنا، سما اشاك فوا نطلعو دي زاتريبيو لو نيفو تاعنا يطلع. نقدروا نشرو بهم دي زيكيبمون دي زوبجي بزاف عفايس. عندنا لا فيتاليتي سي لي بوين دو في تاعنا، سماتيك لا فيتاليتي. عندنا لوندورونس سي لا ستامينا تاعنا. عندنا لا فورس سي با لا بين ندير لكم ان ديسان. لا كومبيتونس سي لا ديكستيريتي، جو فوا با لا سماوها كومبيتونس لهنا في لي دارك سول لي ديمون سول اسمها ديكستيريتي، مي لهنا سماوها كومبيتونس. بون كي طلعوا لا كومبيتونس سافا بيرماتر البيرسوناج ما يديبلاسي رابيدمون، يضرب رابيد كدا حاجه مليحه. لا تيت سونغلونت سي اون ريلاسيون مع لي زارما فو تاعنا، سما شاك فوا نطلعوا لا تيت سونغلونت لي زارما فو يكونوا كيما يقول لك النيفو تاعهم طالع.
يديروا plus de dégâts. L'ésotérisme شنو هو؟ c'est des pouvoirs اللي on va les acquérir par la suite تسمى نجيبوهم من بعدك. نشوفوا هنايا نشوفوا في كاع لي زوريجين هادوما لو نيفو 10 عندنا غير لي زاتريبو اللي يتبدلوا وعندنا غاشي. لوريجين غاشي سي ان اوريجين شغل تاع ان جوار اكسبيريمونتي يدخل بالنيفو 4 لي زاتريبو تاعو كاع هابطين تسمى يدخل ديراكت يسي يطلع كلش. حنا واش نديرو اون فا شوازير نخيرو لوريجين اللي يقدر يخرج علينا وشنو هو. باغ اكزومبل هنا فيتاليتي انا نشوف لوريجين تيميد انا نشوفو كو عنده لي زاتريبيو تاعو موين سماتيك كاع ايكيليبري. ديرني سورفيفون يبازي على لا فيتاليتي سماتيك لا فيتاليتي تاعو طالعه. عندنا لونفونس بيرتوربي عنده لوندورونس طالعه. باسي فيولون عنده لا فورس طالعه. حنا واش نديرو اون فا شوازير باسي فيولون هكذا نبازيو على لا فورس لا فيتاليتي ا 12 لا فورس ا 15 حاجه مليحه. بون ومن بعدك لي برافو تقدروا تخيروا واش تحبوا كيما حبيتو سما سافا ريان شونجي في لو جو تاعكم. كونسيرنون لابارونس انا جو في با ماتاردي فيها ما نبقاش نخدم في بيرسوناج كدا واش ندير نروح نشارجي ان بيرسوناج اللي خدمته ديجا زعما نقولوا هذايا لا فوالا نقولوا هذا اوكي. Vu que le personnage c'est bon, donc on va signer le contrat, on doit le terminer. هاد son écoute me fait acheter chez en même temps. Parfait. Tout est signé et scellé. À présent, commençons la transfusion. Oh, ne vous en faites pas. Quoi qu'il arrive, vous penserez qu'il s'agit d'un mauvais rêve. اسمحوا لي راني شويه مريض. Vous vous êtes trouvé un chasseur. فوالا لهنا عندنا في لا كلينيك دو لوزيفكا رانا نشوفو اللي درنا امباكت مع هذاك الشيخ هذاك ستيل امباكت دو سون. il faut savoir que Yarnam le dernier espoir de la vie سماتيك تاع لو مونت تاع بلود بورن سي هاد لا فيل هادي يارنام باسكو هنايا كاين واحد لو ميدسان راهو يدير دي ريشيرش دي زيتود على الدم على لو و يقدر يداوي ليبيديمي هادي لي انفيكتات كاع لي زابيتون تاع يارنام هادي. جوستومون سي بور سا تريكروتينا حنايا باش نعاونو هاد لو ميدسان هدايا باش ينجح في لي ريشيرش تاعو. اون فور ا ميزور نافونسي في لو جو نشوفو لي ليستوار وين رايحه سما ديك لوريجين تاع ليستوار واش صرا اكزاكتومون. عندنا اون بروميير نوت لهنا هادوما سي دي نوت اللي تقدروا تقراوهم. Alors, recherchez le palson pour transcender la chasse. Alors, هادوما c'est des messages il faut lire entre les lignes من داك. نحلو الباب.
يفو سافوار كو هنا تاني كاين باب واحد اخر مي ما نقدروش نحلوها بور لو مومون باسكو سي اون زون لي ناكسيديو لها ان بو بلو طار في لو جو. بور لو ديبلاسمون عندنا الجويستيك دروا جويستيك غوش باش ديبلاسي، الجويستيك دروا باش تشوف اوتور تاع البيرسوناج. تجري تعبز عالرون يروح يجري هكذا يكون يجري نورمال. كي تعبز عالرون تقعد معبز سي اون اكسيليراسيون لي يدير. بالرون تانيك تقدر دير دي رولاد باش تيسكيفي. هاد لي ميساج هادوما سي دي ميساجي صغار يخلو لكم دي ميساج في الارض، دي ميساج تاع لي توش تاع الجيم بلاي تاعك. الوغ لهنا راهو يقول لك اتاكي بالار 1. يفو سافوار اشاك فوا تاتاكي بالار 1 شوفوا راني ندير 5 كو. اشاك فوا تاتاكي كاين اون بار تاع لونديرونس اللي تحبط هايديك الفوق على لا غوش فيرت اون بار فيرت. شوفوا اشاك فوا ناتاكي تحبط لا بار تاعي. هادي سي لي زاتاك ار 1. عندنا دي زاتاك ار 2 سي دي زاتاك لورد نقدروا نضربوا 3 فوا تخلص لا جوش تاعي سي دي زاتاك دود بالار 2. وعندنا تانيك اون اتاك شارجي بالار 2 تقعد معبز على الار 2 اوب ويضرب فوالا. دونك اون غرو سكي تو سكي لي توش كدا تقدروا تونطرينيو عليهم بالعقل بالعقل. عندنا البروميي انمي لهنا تقدروا تسيبليو ان انمي بالار 3 تعبز الجويستيك دروا يتسيبلا الانمي. سكي بيان سي كو لهنا شوفوا لو ديبلاسمون تاعي نقدر ندير ديبلاسمون كيما نحب مي بصح اون فوا الانمي يتسيبلا شوفوا لو ديبلاسمون تاعي يريح مسيبلي الانمي مي يديبلاسي اوتور على الانمي. مام لو كان نحي لو سيبلاج نحب ندير اون اسكيف يدير اون رولاد مي لو كان نسيبلي الانمي تاعي ما يديرش اون رولا يدير دي داش صغار هكذايا. بون تانيك هاد الانمي هدايا لو جو حطونا بلا لي زارم ما عندناش دي زارم و حطونا لوغارو هكذا ما فهمتش نضربوا معاه بالقرعه هادو ولا مانيش فاهمش نضربوا معاه. هي لو جو حب نموتو. علاش حب نموتو؟ باش نروحو لو غاف دو شاسور باش نفطنو في الكي جي تاعنا. كوم كو كاين بوسيبيليتي اون دوزيام بوسيبيليتي نقدروا نقتلوا هاد لينمي ولو كان نمشيو ان بو بلو لوان في لا زون نلقاو ان شوندولي. دونك حنا واش رايحين نديرو نسيو نقتلوا هاد لينمي. نوري لكم لا تكنيك كيفاش تقتلوه. هي تو سامبلومون لازم نكونوا موراه دير اون فراب شارجي ديزيكيليبريه ودير له ان باك ستاب بالار 1. الوغ نروحو ناتيريوه غادي يدير لاطاك تاعو نيسكيفيو باش نجو موراه ديراكتومون. الوغ سا كومونس بيان. فوالا لا بروميير اتاك. فوالا هنايا واش درتلو شارجيت لاطاك ار 2 تاعي ضربتو ديزيكيليبرا اونسويت بالار 1 لصقت فيه ضربت دارلو ان باك ستاب نريكوبيريو فوقو 3 تيان بيزار عطالي فراغمون دو بيال 200. ميرسي بوكو يعطيك الصحة. او فات لي فراغمون بيال 200 هادوما وشنو هما؟ لي فراغمون هادو هما اللي نطلعو بهم هاي لي كا انتيغي دون اون ارم بور لا فورتيفي. هادو هما اللي نفورتيفيو بهم لي زارم نتاعنا. انا كنت داير في بالي مد لي فيول 200 مي هاوليك عطالي بون لي زينمي تو ديبون كل خطره واش يطلقوا لكم. هاوليك عطالي اون بيال 200. ميرسي بوكو. شوف هنشرهم من هنا نخلوها نزيدو ريكوبيريو لهنا دي فيول 200 زوج. نشوفو الدم تاعي راهو ناقص. باش تعمر الدم تاعك الفوق لي بوين بي في لي بوين في تاعك عبس تريونغل. شوفوا عندي دو فيول 200 راه من الفوق على لاغوش باينين. غير نعبس تريونغل يعمر الدم مي تقعد لي وحده. دوكا تيك افورس نافونسيو في لا زون هادي نزيدو ريكوبيريو اونكور بلوس هي 20 ماكسيموم. نخرجوا لا زون هادي تاع يرنام. رانا هنا في يرنام لا كلينيك هايليك هادي لا كلينيك كنا لداخل. لو بورتاي هدايا مازال باش نحلوه نعاودو نولولو من بعداك باسكو نحلوه من الجهه اللي منها. نريكوبيريو 10 بال نحلو البورتاي. فوالا هاي ليك لا زون اللي انا حين باركوريوها كاع نجو منا نطلعو. بون يفو سافوار كي نحب نوري لكم الطريق توجور شوفوا فوق راسي لا زون اللي
اللي راني نسيبلي فيها. الوغ حنا لوبجيكتيف تاعنا سي كو نطلعو في السلم هذايا اللي راه فوق راسي لهنا ويبان مي. وشنو عندنا نينمي او ليك هنا باك او يدورمون الشريطه ماناش نشوفو فيه لهنا، وكاينه ميكانيزم اللي يحبط هاد السلم هذا. دونك حنا واش نديرو نروحو ناتيريو لينمي نحبطو لو ميكانيزم نعاودو نولو لهنا ونعاودو نروحو نطلعو في السلم ريكوبيريو اون اتوندون ليتام هذايا. شوف لتحت لا زون. سكي بيان في هاد لي جو هادوما سي كي تشوفو اون زون هكذا بعيده ولا نتوما تقولوا بالك تابعه الديكور ولا جو سي با تابعه لاريات بلون، مي نو فيو كو سي ان موند اوفر انا رايحين ليها لا زون هذيك. الوغ لو بورتاي هذا على الدروات ما نقدروش نحلوها ونبلوكي ملهاه. واش نديرو ناتيريو لينمي كي يجي لينمي هذا بون مشيتو نروحو نحبطو لو ميكانيزم نعاودو نجو لهنا نجيبو لينمي عاود يجي كي الكافي فوالا ونطلعو في السلم. بون لي زيتام هادوما ريكوبيريوهم من بعداك باش تطلع رابيدمون في السلم. كي تكون طالع عبز على اش بيك تعيط عبز عضلهم يطلع رابيدمون. هذا سي البروميي شوندوليي تاعنا نشعلوه باش نروحو لو غاف دو شاسور. سي ان بوين دو باساج اي بوين دو سوفغارد تاعنا. سما شاك فوا نكونو كي نكونو في لا زون هادي شاك فوا نموتو نولو لهذاك لو شوندوليي هذاك. يفو سافوار في لو جو هادوما كي تموت يكونو عندك دي بوين دو سون دي زيكو دو سون وتموت. لي زيكو دو سون هادوك يلزم تعاود تفطن وتروح تجيبهم في البلاصه اللي مت فيها. دونك لو كان تعاود تموت قبل ما تلحق ليهم يروحوا لك كاع. هادو هما لي جو فروم سوفتوير لي جو اكسيون ار بي جي جابوني. فوالا لهنا رانا لحقنا لو غاف دو شاسور اللي هو لو هوب سونطرال تاع لو جو. سي لو كيو جي تاعنا هنا اللي صرا كلش. نطلعو النيفو تاعنا هنايا نديبلاسيو لي زون واحد اخرين لي زون تاع لي كات برينسيبال لي كات انكس هنا في لو هوب سونطرال هذا. سي غراس او كيو جي هذا اللي نقدروا نديبلاسيو لكاع لي زون اكزيستونت. الوغ باش نديبلاسيو لي زون اكزيستونت اللي تسمى اللي نحلوهم سي بلي طومب هادوما كيما لهنا بيير طومبال دو ارنام. نقدروا نديبلاسيو لانفيرموري سما وين نضنا من الاول وين كان كاين لوغار والفراش وكذا. وهنا لو سونتر دو ارنام سي لو ديرني شوندولي اللي شعلناه. اي اون فير ا ميزور نزيدو نديبلوكيو دي زون واحد اخرين يبداو يتحلوا لي طومب هادوما حتى وين نلحقوا لافان تاع لو جو اللي هو لا ديرنيير طومب لهنا. عندنا تانيك هاد لي طومب هادوما هاد لي طومب هادو تاع لي دونجون د كاليس. مي انا واش نقول لكم خطيكم ما ديروش لي دونجون د كاليس دوكا با لا سامبل ريزون واعرين عليكم باسكو لو نيفو تاعكم كي نبداو لو جو يكون نيفو با بارابور لي زينمي اللي كاين في لي دونجون د كاليس النيفو تاعهم عالي علينا. دونك واش نكونسيي سي كو كي نديرو نغلقوا الجو سما كي نكملوا لو جو يكون عندنا نيفو امبورطون في نيو جيم بلس نجو نديرو لي دونجون د كاليس. سي بوكو ميو. تانيك عندنا باسكو علاه لو كان نديرو لي دونجون د كاليس دوكا تروحو تبداو تغاسبيو في لي فيول 200 تاعكم ومن بعد لي فيول 200 تجو لاكات برينسيبال تعاودو تولو لاكات برينسيبال ما يكونوش عندكم لي فيول 200 بزاف. دونك il vaut mieux les éviter pour le moment. On va se baser uniquement à les quêtes secondaires et les quêtes principales تاع l'histoire تاع Bloodborne. Et concernant les fioles de son, il faut savoir تانيك pour le moment عندنا 5 دوك نزيدو ريكوبيريو حتى ل 20. كي نلحقوا 20 ونزيدو ريكوبيريو هادوك لي زياده هادوك يروحوا للستوك تاعنا. عندنا ستوكاج هنايا نصيبوه في لا زون هادي في لو غاف دو شاسور اللي نصيبو لو ستوكاج هدايا. وهاد لو ستوكاج اشاك فوا نغاسبييو دي فيول 200 كي نعاودو نولو لو غاف دو شاسور يعاود يتشارجاو اوتوماتيكمون. فوالا عندنا تانيك لانفونتير تانيك ما فهمتلكمش اكزاكتومون لي بوين تاعو. بون عندنا هنا لانفونتير واش عندنا داخل لانفونتير بور لو مومون كونسومابل عندنا غير لا مارك دو شاسور. لي كومبوزون عندنا فراغمون دو بيال 200 وحده.
لي كلي ما عندناش، لي زارم ما عندناش، الحوايج هذا واش عندنا. يفو سافوار الحوايج تاني تقدروا زعما نقولوا تروحوا لهنا الابي تقدروا تنحوا لو او كي تحبوا تنحوا حاجه بالكاري تنحوا فوالا تنحي لو او ولا تعاود تسيليكسيونيه كيما حبيتوا. شوفوا نتوما واش يخرج عليكم. لا كاز هاديه سي تاع لي زارم وين نيكيبيو لي زارم تاعنا، ولا كاز التحتانيه سي وين نيكيبيو لي زوبجي تاعنا. عندنا تانيك لي ستاتيستيك، لا كاز تاع لي ستاتيستيك يعطينا لي ستاتيستيك. عندنا على لا غوش لو نيفو تاعنا، لي زيكو سون عندنا 415، حنا بدينا ب 180 جاب ربي. وعلاش 415؟ باسكو ما تنساوش اللي قتلنا هذاك لو غارو. لا لوسيديتي سي لومانيتي بور لو مومون ما عندناش، عندنا زيرو. لا فيتاليتي اندورونس سي لي اتريبيو تاعنا. Les points de vie, les PV هادوك on est à 616, عندنا l'énergie à 93, عندنا les armes, les dégâts vu que ما عندناش les armes donc ما نقدروش نشوفوا les dégâts شحال. وعندنا les réductions de dégâts, les résistances, défense physique, كاع هادوما نشوفوهم en fur et à mesure كي نبداو نافونسيو في لو جو. فوالا واش قاعد تانيك الوغ و تانيك واش قلت لكم عندنا لي زارم. بون بور لو مومون ما عندنا اوكين ارم اي بور سولا نروحو ريكوبيريو لي زارم عند لي ميساجي هادوما صغار. كونسيرنون لي زارم يبروبوزيو لنا من الديبو 3 زارم. عندنا لو كو بريسي، لاج دو شاسور اي لا كانفوي. انا واش انا بيرسونيلمون واش نخير لو كو بريسي. لي برافو تحبوا دو لاج تحبوا دو الكانفوي كيما تحبوا نتوما. يفو سافوار بك لا اش سي فري لي بويسونت كدا مي وشنو ثقيله في الضرب تاعها ثقيل بزاف. سما اونطر البروميي كو لو دوزيام كو لينمي تاعكم يقدر يخلف لكم. يفو بروندر سا اون كونسيديراسيون. عندنا لو لا كانفوي ما تعجبنيش بزاف. جو سي با انا جامي ما لعبت بها، بالك جامي ما لعب بها باسكو جو سي با ما تعجبنيش بزاف. مي بار كونت هاد لارم لو كو بريسي هاديا non seulement c'est une arme rapide, dès les dégâts, en plus de ça, je trouve que c'est, pour moi, bon, c'est pas la meilleure arme dans le jeu, mais elle est moyenne. نقدروا من بعدك ريكوبيريو دي زارم جداد نشريو دي زارم جداد مي بور لو مومون فيو كو رانا في النيفو تاع ديبيوطون يفون ميو نبداو بلو كو بريسي هذا. الوغ نشريو ندو لو كو بري بون ماشي نشريوها حنا يمدوه لنا كادو. بور لي زارم فو كيف يبروبوزيو لنا زوج سوا البيستولي تشاسور ولا الترومبلون تشاسور. انا واش ندير البيستولي تشاسور بور لي كونتر سورتو بور لي كونتر. هنايا accepter le cadeau des messagers, ok. Carnet donné par les messagers. Le carnet هذا وشنو سي كي نكونوا اون لين كي نكونوا نلعبوا اون لين جوز على اون زون دونجيروز ولا تقدر تخليها ميساج في الارض لي زوتر جوار. سما كي يكون واحد يلعب يدخل يلقى ميساج في الارض يقرا واش تخلي له كوم ميساج. فوالا عندنا لا بورت هذه محلوله ندخلوا نشوفوا واش فيها. بون عندنا لهنا كيما قلت لكم لو ستوكاج تاعنا. سما لو كان عندنا دي فيول 200 ولا حاجه نحبوا نستوكيوها ولا نجوا لهنا بور اليجي لانفونتير تاعنا. عندنا لهنا وين فورتيفيو لي زارم تاعنا. سما هنا نطلعوا لهم النيفو. وعندنا لهنا تاع لي رون دو كاريل. لي رون هادوما سي دي زاتريبو جدد تيكيبيوهم اون فور اي ميزور في لو جو. شاك رون واش تعطيك زياده. كاين اللي تزيد لك في لي بوان بي في، كاين اللي تزيد لك في لاطاك فيسيرال، كل حاجه واش تزيد لك. نشوفوا واش يقول لنا الحاج غيرنام. Vous devez être le nouveau chasseur. Bienvenue dans le rêve du chasseur. C'est votre demeure. Pour l'instant, je suis Gehrman, ami de vous autres chasseurs. Votre esprit est sans doute embrumé, mais ne réfléchissez pas trop à ceci. Contentez-vous d'aller tuer quelques monstres. C'est pour votre bien. Vous savez, c'est ce que font les chasseurs. Vous vous y ferez. Très bien. عندنا باب كيف نديرو لو تور. عندنا هنايا
دي ميساجي واحد اخرين يبيعوا لنا دي زيكيبمون غار مي شنو ماشي بلي زيكو سون يبيعوهم بلي بوين دو لوسيديتي ومن بعد نعاودو نقولوا لهم عندنا هاد لي ميساجي هنا نقدروا نشريو عليهم فيكو عندنا نقدروا نشريو ونبيعو نحبوا نبيعوا لهم دي زيكيبمون ما يعجبناش نبيعوه ولا نقدروا نشريو عليهم الوغ واش راهم يبيعوا دي فيول دو سون دي بال كوكتيل مولوتوف دي غالي لي غالي هادوما شغل حاجات صغار تيري باش تيري بهم لي زينمي لي زارم ما يبيعوش راهم يبيعوا اون توني غاليه حنا معناش دراهم باش نقدروا نشروها فوالا واش نشرو عندنا 415 نشرو دو كوكتيل مولوتوف علاش كوكتيل مولوتوف باسكو نسحقوهم بزاف مع البروميي بوس سونسيبل بزاف للنار الو نشرو لي كوكتيل مولوتوف ودوك نزيدو نلقطو تاني فوالا باش نيكيبيو لي زارم تاعنا سي ندخلو باوبسيون نروحو الارم دروات ذوك نيكيبيو لو كو بريسي تاعنا باش نيكيبيوه نعبزو على اكس تجي شغل ينطاشروش فوقو صافي دير لي ايكيبي ensuite هنا نقدروا نيكيبي اون دوزيام ارم صافي دير اون ايبي واحده اخرى ولا مي بور لو مومون فيو كو عندنا غير الكو بريسي نروحو هاد لي دو كاس تاع لا مان دروات وهاد لي دو كاس تاع لا مان غوش لا مان غوش نيكيبيو فيها البيستولي اللي شريناه فوالا فوالا وباش نبدلو سلاح باغ اكزومبل اذا يكونوا عندنا دو بيستولي ولا دو زعما نقولوا كو بريسي مع اون اش باغ اكزومبل بور لا مان دروات ندنو بالبلوس دروا يجبد لا دوزيام ارم فيو كو ما عندناش لا دوزيام ارم ما نجبدو والو نعاودو نرجعو لو كو بريسي تاعنا اي بور لا مان غوش كيف فوالا نبدلو الارم فوالا ما نوريلكمش كيفاش نضربوا بسلاح باسكو جو فوز انفيت لهنا ارواحوا لهنا لهاد لا زون هاديه كاين هاد لي ميساجي هادوما يخلو لكم دي ميساج دي زاسوس كيفاش تضربوا بلي زارم تاعكم فوالا كاين بليزيور ميساج حنايا فيو كو درنا لو تور لهنا في لو ريف دو شاسور وشفنا كاع واش كاين تقعد لنا غير لا بوبي هاديه لا بوبي ابوندوني هاد لا بوبي سي لا بياس ميتريس تاع لو ريف دو شاسور كاع علاش باسكو هاد لا بوبي كي يكون عندنا ان بوين دو لوسيديتي وكيفاش نعرفوا لي عندنا ان بوين دو لوسيديتي راكو تشوفوا الفوق وين عندنا لي 55 ايكو 100 تحتها كاين شغل عين وقدامها زيرو الفوق على لا دروات في الانترفاس تاعنا هذيك العين هذيك سي لي بوين دو لوسيديتي بور لو مومون اوني ا زيرو اون فوا نولو 1 غير نربحو البروميير بوين دو لوسيديتي لي بوين دو لوسيديتي هادو نقدروا نلقاوهم في لا زون ولا شاك فوا نديكوفريو اون زون جديده ولا نديكوفريو ان بوس جديد يعطينا دي بوين دو لوسيديتي اون فوا نديكوفريو يكون عندنا البروميير بوين دو لوسيديتي لا بوبي هاديه تنوض وهي اللي طلع لنا في لي زاتريبيو تاعنا سون بيردر دو طون حنا نولو ليغنام باش نكملو لاكات تاعنا نروحو للسونتر دو يغنام فوالا هنايا رانا خرجنا في هذاك لو شوندوليي هذاك اللي شعلناه من قبل فوالا جينا منا طلعنا في السلم هذا كنا في لا كلينيك هاديه اللي راهي هنايا لتحت خرجنا من البورطاي هذا جينا طلعنا من السلم هذا وشعلنا لو شوندوليي هذا باش نحبوا نعاودوا نولوا لو ريف دو شاسور فوالا روتورني دون لو ريف دو شاسور نعاودوا نولوا لو ريف il faut savoir تانيك دوكا لو كان نقتلو كاع لي زينمي تاع لا زون هادي نعاودو نولو لو غاف دو شاسور ونعاودو نولو لهنا ليغنام لي زينمي هادوك اللي قتلناهم كاع يعاودو ينوضو تانيك عندكم هاد التواقي هادوما وين تشوفوا اون لونتيرن شاعله تقدروا تهضروا مع دي بيرسوناج يكونوا مخبيين سي دي بي ان جي لي بي ان جي سي كوا سي دي بيرسوناج نون جوار سي دي بي ان جي نقدروا نهضروا معاهم وجاب لي ربي سي لو سول بي ان جي اللي يقدر يعاوننا في بلود بورن نشوفوا واش يقول لنا Vous devez être un chasseur et pas de la région, je crois. Je suis Gilbert, un étranger comme vous. Vous avez dû passer de bons moments. Yarnam a une façon
particulière d'accueillir les visiteurs. Je ne crois pas être capable de me lever, même si je le voulais. Mais je veux agir si on peut encore faire quelque chose. Cette ville est maudite. Quelles que soient vos raisons, vous devriez partir d'ici le plus vite possible. Quoi que vous cherchiez ici, vous en tirez plus de mal que de bien. نزيدو نهضروا معاه. Du palson, vous dites? Hein? Jamais entendu parler. Mais si c'est du sang que vous voulez, vous devriez aller à l'église du remède. L'église détient la clé de la thérapie du sang et des différentes sortes de sang. De l'autre côté de la vallée, à l'est de Hernam, se trouve la ville de l'église du remède, qu'on appelle le faubourg de la cathédrale. Et au cœur du faubourg de la cathédrale se trouve la grande cathédrale. C'est là-bas qu'on puise le sang particulier de l'église du remède, il paraît. Les Hernamiens ne parlent pas beaucoup avec les étrangers. En temps normal, ils ne vous laisseraient pas approcher de l'église, mais la chasse est ouverte cette nuit. C'est peut-être l'occasion ou jamais. نزيدو نهضروا معاه une troisième fois نشوفوا شو قلنا. De l'autre côté de la vallée, à l'est de Hernam, vous trouverez le faubourg de la cathédrale. Il renferme dans ses ruelles la grande cathédrale, la source du sang, paraît-il. J'ai jamais entendu parler de palson, mais c'est votre meilleure piste en ce qui concerne les types de sang particuliers. فوالا لهنا راه يدوموندينا نروحو لون زون لو فوبور لا كاتدرال هدايا تاع باش ناكسيديو لا زون هذيك سي كاين دو بوس في لا زون هادي لازم نقتلوهم باش نقدروا ناكسيديو لا زون هذيك بون لاطاك تاع لارم هاديه هايديك بالار 1 بالار 2 ها هيك ها باطون هايديك ولاطاك شارجي تاعها بالار 2 هاي فوالا وفيها اون دوزيام اتاك كي تعبزوا ال 2 لارم تولي طويله فوالا كي تعبز ال 1 وانا نقول لارم تولي طويله لاطاك تاعها بالار 1 فوالا لاطاك تاعها بالار 2 الي فيرتي اوريزونتال لاطاك بالار 1 فيرتيكال لاطاك بالار 2 اوريزونتال لاطاك شارجي فوالا باش نعاودو نرجعوها كيما كانت ال 1 فوالا عندنا باب لهنا بور لو مومون راهي مغلوقه سي ان راكورسي لي ندبلوكيوه دوك شويه حنا نجوزو على لا دروات فوالا عندنا البروميي ايتام لهنا عندنا 8 غالي باش نيكيبيو لي غالي هادوما نحبطو الاوبجي غالي نيكيبيوهم فوالا باش نتيريو بهم نسيبليو انيمي ونعبزو على الكاري باش يتيري بلي غالي هادوما هنايا عندنا انيمي مخبي غير لهنا شوفوا فوق راسي او حايب يخدعنا نكوفو روحنا نسيبليو الانيمي نروحو نضربوه فوالا اون ان كو يموت عندنا هاد الطريق نقدروا نحبطو منها مي بور لو مومون نعاودو نولو ليها جو فو ديكونساي تحبطو ديراكتومون عندنا دو زينمي لهنا واحد قاعد وواحد واقف نقتلو هذا اللي قاعد وهذا اللي واقف كي تضربوهم بروميي كو زعما يباري بالبوكليي اونسويت تيكرازيو لا غالت تاعو عندنا دي زينمي هنا لتحت 4 جو فو كونساي تاتيريوهم بالواحد في الدروج هادوما فوالا سيبليو انيمي بالكاري تيري عليه بحجر ما قصدوش فوالا غير يضرب فوالا دوزيام فوالا خلوه يضرب عاودوا ليه لعندو ونسويت يقعد لنا هذا ساهل البوكلي تاعو فوالا هاد لي زينمي هادوما اللي كاينين ديجا 4 اون بروميير طون نفويو واش فيول 200 وحده اون بروميير طون نحبطو منه دونك جينا من الدروج هادوما نحبطو منه
عندكم انيمي على لاكوش لهنا جو ديكونساي تروحوا تضربوا معاه دوكا باسكو صعيب بزاف عليكم. واش نديرو نحلو لو بورطاي ودوك تشوفوا كي نحلو البورطاي وين نخرجوا. سيت اون زون تبان كبيره بزاف مي هي فيها دي راكورسي شغل صغيره. هاوليك لينمي تاع مقبل اللي كنا ناتيريو فيه خلوه يضرب. فوالا شوفوا وين خرجنا اكزاكتومون في لاكلينيك. فوالا جينا منا طلعنا هاوليك السلوم الفوقا نيكوبيريو كوكتيل مولوتوف فوقو. عاونا ولينا لهنا باش ريكوبيريو لي زيتام اللي خليناهم مقبل. هاو السلوم اللي طلعنا منو. فوالا دو فيول عندنا دو زينمي واحد راقد هنا وواحد راقد منا. نروحو قبل ما ينوضو. فوالا في زوج ريكوبيريو دي كوكتيل مولوتوف هنايا 6 صافي. عندنا زوج 6 عندنا 9 نفيريفيو اكزاكتومون عندنا 9 بور لو مومون ما توتيليزيوهمش خليوهم. نولو منين جينا نجو ريكوبيريو انيتام هنايا. شوفوا ديجا لهنا كاين دي بي ان جي نشوفوا نهضروا معاهم. Vous êtes cet étranger? Bien, je suis navré, mais je ne veux rien avoir à faire avec vous. Mettez les voiles, ok? موسوس بدا يهضر معنا نورمال ومن بعد تنرفا وحدو باين ميت بالخوف. الوغ عندنا نيتام لهنا اللي هو واه كوكتيل مولوتوف تانيك صافي هكذا عندنا 13. شوفوا عندنا 10 راهم عندنا وثلاثة راحوا للستوكاج. راهم سما لو كان دوك نوتيليزيو 3 ونولو لو غاف دو شاسور ريكوبيريو 3 هادوك يولو عندنا 10. عندنا دي زينمي راهم جايين ناتيريو الاول نخلوه يجي غير يدير لاطاك تاعو نافونسيو عندو ونضربو. لا ميم شوز مع لي دو هادوما كيف نخلوه يجي يدير لاطاك تاعو. داش فوالا. عندنا لهنا دوزيام بي ان جي. تشوفوا كاينين لونتيرن شاعلة نقدروا نهضروا معاه. Sale intrus qui ouvrirait sa porte par une nuit de chasse. Fichez le camp, tout de suite. ابارامون كاع يكرهوني في هاد لافيل هادي. الو لهنا على دروات عندنا ان انمي راهو قاعد سي ان سنايبر. يفو ميو تقتلوه ديراكتومون. نريكوبيريو دي بال عليه منا ما كان والو نطلعو منا. اتونسيون هنا شوفوا هاد لي جو هادوك يحطوا لكم اني تام هكذا باين شغل غراتوي وكاين شغل الفيد على لي كوتي. يفو توجور سو دير كو كاين ان انمي راهو مخبي على الكوتي. شوفوا نمشيو غير بالعقل. شوك شاو يقابر فينا لو كان نروحو نجريو عند لي تام يخرج لنا ديراكت. جو لهنا نسيبليوه ان داش اون اتاك والسلام عليكم. اون فيول 200 ديجا ما عندنا 10 فراغمون دو بيال 200. هيا بيان نزيدو نافونسيو هنايا. شوفوا كاين ان انمي كيف هو مخبي مورا هاد الحجر. ها هوك لو كان نافونسيو يخرج نقتلوه. فوالا شوفوا هنا لتحت ما على باليش واش كاين شغل ان فيستان ولا سي با 200 بالفرحه ما باش واش راهم يحرقوا لوغارو راهم حين ياكلوا سي با شنو. جو فو ديكونساي تروحوا تصدموا عليهم. ما راكمش في غود اوف وار ولا ما في اونشارتد ولا يفو لي زاتيري بالواحد. عندنا سيغالي 6 حجر نقدروا ناتيريوهم بالواحد. ديجا اون بروميير طون نروحوا ناتيريو زوج. شوفوا غير نديباسي هاد الدروت شويه يتزربعوا. شوفوا هوب يتزربعوا وحدهم. نجي لهنا هاد الزوج هادوما ناتيريهم. فوالا نقدر نضرب زوج على ضربه مي 3 على ضربه شويه صعيبه. ريكوبيري هم غادي يمدوا لي في لي كوكتيل مولوتوف حاجه مليحه.
عندنا تانيك دي زينمي راهم رايحين منين جينا. شحال عندنا؟ 1 2 3. شحال يقعدوا لها؟ ما يقعدوش بزاف. جو في موكوبي بثلاثه هادوما نخليهم يجوزوا باسكو يفو سافوار. كاين اللي عندهم لابار دو في تاعهم عاليه كيما اللي عنده شاقوره وكيما لو دارني اللي راهو في الوسط عنده لابار دو في تاعو ماشي حاجه. الوغ غادي يجوزوا الاخرين ناتيري هذا فوالا. اروح نخليه يضرب وكي يقعدوا لي اللي عنده لابال دو في صغيره نبدا به ويقعد لي هدايا هكذاك وقاسني يعني. كاطوز فيول 200 معليش نداوي روحي. جو ديكونساي تحبطوا مازال ما تحبطوا. قبل ما تحبطوا عندنا نيتام هنا الفوق نروحوا نجيبوهم بعد. عندنا نيتام نرفدوه هنايا سي دي بال. لو باك ستاب دوك نعمل لكم لو باك ستاب وشنو هو. كي يكون انيمي دو دو هذا روحوا مشيو بالعقل سيبليوه مشيو بالعقل قبل ما تلحقوا لعندو سيت ديستونس شارجيو ار2 يديزيكيليبرا ار1 ديروا له ان باك ستاب. فوالا هنايا شوفوا يفو اوبسيرفي لا زون. شوفوا واش عندنا سنايبر فوق الشريطه عندنا زوجة من الفوق عندنا 3 رام اوتور دو فول هنا وتانيك عندنا واش عندنا نورمالمون عندنا كلب حاشاكم راهو مور هاد الشريطه هادي هي واش نديرو. وعندنا زوجة راهم جايين ان سنايبر هنايا عندنا سما 2 سنايبر. لي سنايبر هادو توجور يلزم نبداو بهم. هادو ما شافوني نخليهم لهنا نخليهم يعاودوا يولوا لبلاصتهم باش نحبط ملها ونقتلهم ديريكتومون. فوالا سنايبر راهو يتيري نبدا به. عندنا الكلب فوالا نريكوبيري ان ايتام لهنا. كاين ان جيون راهو يخبط لهنا باك نروحو له. انسويت ناتيريو هادوما ليهم من الفوق فوالا وجا واحد ريحو توجور مول الشريطه باش نبروتيجيو روحنا على سنايبر. فوالا نخلوه يضرب. وكاين واحد اخر كيف ناتيريوه. فوالا ريكوبيري وليتان فوقو 15 فيول 200 ودوكا نروحو نقتلو لو سنايبر هذا. نروحو ناكتيفيو قبل ما يشارجي هكداك وقاسني. فوالا اون فوا نقتلوه نريكوبيريو نيتام هنايا سي دي نيكروسون. دوك نفهم لكم لي نيكرونسون شنو هما. عندنا ان انمي هاو جاي رجل نقتلوه ديريكتومون. ان ديرني انمي il me semble راحو دي زينمي منا. جو في فيريفي نروح نفيريفي رابيدمون ونجي. نو ما راحوش قتلتهم كاع. دونك فوالا يفو لي توي يلزم تقتلوهم دون مانيير فريمون يلزم تطلعوا لهم حساب ماشي تصدم فيهم ديريكتومون. يلزم تاتيريهم بالواحد يلزم تسيباريهم.
ريكوبيريو الرصاص لهنا، نزيدو ريكوبيريو كيف كيف الرصاص. الوغ هاد لازون هادية درناهم. الوغ لي نيكروسون لي ريكوبيريتهم لهنا هادوما غوزي دو نيكروسون. هاد لي نيكروسون يمدولنا لي زيكو دو سون، اشاك فوا نطرطقو وحده تعطينا دي سوا تعطينا 600 ولا 1000 ولا كاين حتى وين يلحقوا حتى ل 20000 ايكو دو سون. مي يفو ميو نغارديوهم بور لو مومون، من بعد تفهموا علاش. اون فوا نكملو لا زون هادية لهنا نروحو نمشيو نجو لا دوزيام زون اللي فيها ان انمي بور لو مومون. 3 فيول 200 اني 16. كاين اني تاما مخبي غير لهنا. صافي دوكا عندي 3 فراغمون دو بيير 200 سي بيان. دونك نقدر نطلع لارم نتاعي بلوس 1. شوفوا نهضروا مع هاد النساء هادوما لهنا. J'imagine que vous n'êtes pas d'ici. C'est pas de chance d'être dehors une nuit de chasse. Ah, pauvre petite chou. يخلعوا اكثر من لي زينمي تاع برا يا بود. نحبطوا ندورو على لاغوش. عندنا لهنا دي كوربو. الو لي كوربو يفو ميو تكون لارم تاعكم طويله هكذا باسكو يبداو يصوتي يفرفط وحدو في السما وقتلوهم رابيدمون. يفرفط وحدو. نريكوبيريو اني تام هنايا. سي دي جال دويل. لي جال دويل هادوما سي كي تيريهم على على ان انمي ولا شغل يتعمر بالزيت ومن بعد مور ما تيري عليه تقيسو زيد تيري عليه بكوكتيل مولوطوف تلهب فيه النار بيان كوم يلفو. لي كوربو جينيرالمون توجور يمدو لكم دي غالي هكذا. شباب هاد الفواره هادي خلويه. راك شايف زعما فواره هكذا في الجزائر يجي اخينا هذاك يهردها على بالك شنو يهردها. الوغ عندنا هاد الدروج هادوما مي مازال ما نطلعو منهم. حنا سكي نو كونسيرن سي هاد الدهس هذا لا ولا هنا نروحو له غير بالعقل. نسيو نديرو له ان باك ستاب بالار 2 مي جاب لي ربي دور. هي لا تكنيك غير يجي ليكم يرفد يدو ما يخلعكم ما والو معمر بالنفس. غير يجي ليكم يرفد يدو تيريولو بالال 2 باش تكونطريوه يديزيكيليبرا. شوفوا لا تكنيك وشنو هي. فوالا يدور. فوالا راح له ار 1 يقعد له شويه دم. فوالا لا تكنيك كونتر هادوما سي لي زاتاك فيسيرال. لي زاتاك فيسيرال شنو هي؟ كي يجي يضرب غير يجي يضرب تيريدو حبه في دماغو يهبط اجونو روح ار 1 ضربو بالار 1 دير له اتاك فيسيرال. الوغ ريكوبيريو اون تورش حاجه مليحه. كوكتيل مولوتوف حاجه تانيك مليحه. وهذا نورمالمون يعطينا 2 فيول 200 هذيك هي. الوغ نيكيبيو لا تورش تاعنا. لا تورش ما نقدروش نيكيبيوها لهنا نيكيبيوها مع لي زارم دو فو في لا مان غوش تاعنا. فوالا دونك دوكو هكذا عندنا اون ارم من لهنا. كي نحبو نخرجو لا تورش بالبلوس على لا غوش تخرج لا تورش باسكو كاين بزاف لي زون دروا سومبر في الجو. بو لو مومون ما نطلعوش من هاد الدروج هادوما. نحلو لو بروميير راكوتسي تاعنا سي وين النساء هادوما. او عندنا راكورسي هنا نكسرو هاد الحطب هذا هنا. عندنا لتحتا اذا نشوفو كاجات. هاد الكاجات هادوما فيهم كلاب يلزم نضربوهم قبل ما يخرجوا. فوالا بون نجو لهنا ريكوبيريو بيير 200 واحد اخرى. نيكروسون واحد اخر. عباكم نعرف لي زومبلاسمون تاع لي زيتام مي من داك الازماوات تاعهم يتلفولي. حنا اون بروميي طون ما نحبطوش مع الدروج نكملو قباله. نحلو هاد الباب نخرجو لا طورش تاعنا
باسكو الظلام لداخل. فوالا عندنا ان بروميي انمي اسكيف. فوالا نقتله. وعندنا لهنا شوفوا لهنا ما عطاو لكم اني تام شغل غراتويتمون. نتوما راكم تشوفوا ان انمي ماهوش كاع يبوجي مي هو لو كان تروح تجيب لي تام يتيري عليك ليك واش عنده في يدو عنده محشوشه في يدو الو يفو ميو تقتلو ديراكتور. يا الحاجه حب يغدرنا ريكوبيريو عليها رصاص. ريكوبيريو اون ميكستور اركاك اباز دو سون. هاد لا ميكستور هاديه كاين دي زينمي نوريها لكم هاي ليك. كاين دي زينمي كي ترمي هاد لا ميكستور في كاش جهه يروحوا يجريو لهاديك الجهه هاديك شغل تاتيري بها لي زينمي. الور هما كي يروحوا لديك الجهه يجريو نتايا بروفيتي رقتلهم. عندنا اون نوت هنايا. Quand la chasse a commencé, l'église du Romain nous a abandonnés. Ils ont barricadé le grand pont menant au faubourg de la cathédrale. Ils ont brûlé le vieux Yarnam. Voilà, هذا le vieux Yarnam, c'est une zone اللي راحوا لها ومن بعد. شو المحشوشه اللي عنده؟ با بوسيبل. فوالا. دوك شويه نطلعوا من الدروج هادو مي افون قبل ما نطلعوا من الدروج نروحوا نحلوا لو راكورسي تاعنا. فوالا. عندنا انمي لهنا نخلوه يجي. نحو لاطوط سي بون انا برا. نطلعو من الدروج هادوما نريكوبيريو لي تام فراغمون دو بيير 200 ونحلو لو راكورسي لو بروميير راكورسي تاعنا. البروميير راكورسي اذا شفيتو سيتي هذاك لو بورتاي اللي قلت لكم دوك نجوزو ونروحو نحلوه. نعاودو نخرجو في الشوندوليي تاعنا. نكملو دوكا اوليو نحبطو من الدروج هادوما حنا نعاودو ندخلو داخل الدار هادي نجبدو لا طورش تاعنا. عندنا دو زينمي واحد هنا واحد مخبي هنا. ريكوبيريو لي تام نيكروسون ديك شو ميوت. نحو لاطوش باش نخرجو. عندنا نينمي الفوق في دروج او ديك دودو سي بليوه. عندنا لهنا على لا دروات دو لوغارو جو ديكونساي تروحو منا. وعلى لا غوش نروحو لا زون تاع لو بوس. لا زون تاع لو بوس تاع لو بروميي بوس. دوك نفهم لكم كيفاش. عندنا 3 زواوش لهنا 3 كوربو بلوس هذا الضغط هذا ولهنا ناتيريوه وحدو. بون فيكو جا هذا وحدو الور نقتلوه. هاي نديرولو كيما من قبيل اون اتاك فيسيرال. فوالا دو فيول 200. شوفوا انا ما عندي لي فيول 200 ما عندي 20 بصح دوك كي نولوا لو غاف دو شاسور تشوفوا شحال يولوا عندي. نقتلوا هادوما. فوالا الور هاد لو بوس هذا نقدروا نقتلوه مي شنو il est trop puissant pour علينا حنا دوكا باسكو دو ان لي بوين دو لوسيديتي ما عندناش. الارم تاعنا راهي بار ديفو سما راهي فريمون ما ديش لي ديغا بزاف. واش راح يدير راح يقتلنا نخلوه يقتلنا سما نسيو نقتلوه مي شنو ما نعمروش كاع الدم تاعنا نخلوه يقتلنا باش هكذا اون غان ان بوين دو لوسيديتي. شوفوا غير ندخلوا لا زون ديجا تعطينا ان بوين دو لوسيديتي باش نوضوا البوبيو. وكي نعاودو نوليو ليه نكونوا بلو فور يكون عندنا ان ايكيبمون بلو ريزيستون. فوالا لو بوس ها هوك. انا بروميير طون توجور نحب نتيريلو في راسو.
اتاك فيسيرال. فوالا دوكا كيقتلني دوكا نعاود نوض ديريكتومون في لو غاف دو شاسور. جو في لا بروشين فيديو ان شاء الله انا رايحين فيزيتيو اون بروفوندور يارنام، ريكوبيريو ان ايكيبمون، نطلعو لي ديغا تاع لارم تاعنا، اونسويت نروحو نضربو مع لي دو بوس اللي قعدو. فوالا يعطيكم الصحه، الى لا بروشين فيديو ان شاء الله.